يا دجيسا ونمان التاتي لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين فإن الذكرى رب سبحانه وتعالى وذكر يا دجيس يا سبحانه وتعالى وذكر يا دجيس يا فإن الذكرى يا دجيس فإن الذكرى تنفع نفيدي تنفع نفيدي وذكر فإن وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين تنفع المؤمنين يا دجيس يا دجيس مؤمن فيدي وذكر فإن الذكرى تنفع المسلمين جل تنفع المؤمنين جل سبحانه وتعالى مؤمن فيدي نمتي أمني أما إيمانك رجيس إيمانك شمران إيمانك مقدو إيمانك أول إيمانك وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين يا دجيسي مؤمن فيدي مالجيات فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر يا إرجماخي يا دجيسي بالقرآن من يخاف وعيد نما قرتي نينا ربي صدات ويا آخراتي ويتيما قرتي صدات يا دجيسي إلا وليادتشيسون إلا فذكرين تنجرتي جبريل رسولك قرتي يا دجيسي صلوات ربي السلام عليه أمة سيادتشيسي إذا وليادتشيسون أكنا يابو وان كنا سيادتشيسا وني سيادتشيستون قرتي أنا اللي فيدي يوجي أسكني هاتي فيدي وانو يادا تشيف تسنو يادا تشيس جانيج الجاني چقسو تسقباوني الجاني چقسو مال دامو فرشت ميجول لوسا مينمو أسا ميج الجاجة كسا نوالي نيجو چقت الجاجة كسا مي تيك توك سرتبانا مي فيسبوك كانت هاي الجاجة كسا جئنا منخ لقيفة فهذه 5 وصايا دامس شننكم الوصية الأولى دامس درا يا محمد عيش ما شئت فإنك ميت والله دامس عجائب وان جدوا جبريل يا محمد رسول الله صلوات ربي السلام عليه عيش ما شئت فإنك ميت هنگفيت جرادو أتيغرتيني دوتا أبو نمني دو أغرتيني دوتا جانين نمني منا خنبر خيسا ديم خيسان تورتو يوانغا مرتاوي غرتي منا خنا خيسان تورتو دقيقة ديدم قوبا سيخاني نانغسو خيسا بشر منا خنا خيسان تورتو دقيقة شان سيخاني نا خيسا تغرتي يكو غرتي تاي الدنيا كالبيت منات أنا دايك صدقن كيساتيش زعاتك كيساتيش أنا بويتك كيساتيش كنا خيسا بين جنة أما يرت أو خطو كاسيف كي أخو بايما أنا خنا حاجاتك أمنا يوجان خلاص أنا خنا دقيق وما صدوم سيايا ما متاون يوسف جان لكي دايك